فن تشكيل الحديد من الفنون الحرفية القديمة التي يكثر استخدامها في ديكورات المنزل وصناعة الأثاث أيضا، وتتعدد الزخارف والنقوش في الحديد المشغول مع المحافظة على الطرق التقليدية في صناعتها. للمزيد تنضم إلينا هنا في الاستوديو المصممة اللبنانية إليس شوفاني. إليس، صباح الخير. صباح النور. خليني بداية أفهم بأنه هذه الفكرة كيف جاءت؟ لأنه أنت مش اليوم وأمس بلشتي فيها. هي صراحة هي حرفة عائلية. إيه؟ تطورت مع الوقت وبلشت مع الجد، انتقلت للولد، وبعدين هلا الجيل الجديد كمان على الطريق. في جيل جديد على الطريق. جيل جديد. ما الذي اختلف ما بين الجد وما بينك أنت والذي ستنقلين إلى الجيل الجديد؟ اللي اختلف هي الطرق نفسها. يعني الطرق، بعد الطرق التقليدية بالمعاملة وبالشغل الحديد، اللي اختلف هي التصاميم، الألوان، فكرة وين بينحط. يعني صبح صار في له مثلا استعمالات أكثر من قبل. يعني فيك تستعملوا مكون أساسي بالأساس ما كانوا كتير يستعملوا إلا بس الله خير بالسراير مثلا. هلا بيستعملوه حتى بالكيك بليتس، تستعملوا لتحط الكيك عليه. مثل هذه، مثل هيدي مثلا بتحط كيك وبتستعمل كمان حاملة للكيك. يعني تطورت هي بهيدي الطريقه. يعني هودي الجيل الجديد هو اللي حب يضيف هيدا عن القديم. يعني قبل كانوا نستعملوا للابواب، للدرابزين، للسلالم، لابواب السور. هلا لا، صبح فينا نحطه وين مكان، حتى فواصل داخل البيت وين ما كان بتدخل. مع انه عاده المهن المتوارثه قديمه، يعني كل جيل عن جيل تبدا تخف ونوعا ما تندثر، لكن زي ما ذكرتي انه يمكن في هذه الحرفه بالتحديد زادت الاشياء اللي صرنا نعملها، وبالتالي زادت التصاميم. انت تصممي التصاميم بالالوان، يعني احكي لنا كيف تبداي تصممي فكره معينه زي الطاوله او الدربزين او هي تصاميم بتاخذ حسب انت اول شيء احتياجاتك انت. يعني انت بيتك شو بيطلب. يعني اكثر شيء بنستمع كمان للزبون. هو بيجي هو بيقول بدي انا اعمل فاصل داخل البيت، بدي اعمل طاوله، وهيدي الطاوله بدك تستمديها كمان من التصميم الموجود، من المفروشات اللي هو عرضها. يعني اذا حاطط مفروشات عصريه ما فيك تحطي له طاوله تقليديه. بتشوفي انت شو هو محتاجه وبتطلعي من الافكار. بس محتاجه على طول ترجع للقديم، لانه القديم هو منبع ما فيها نستغني عنه، كثير اساسي لانت تنطلقي للجديد. بتستخدمي تقنياته كلها، وبعدين بس بجديد تقنيات جديده صبحت محتاجين ديزاينات اخف، منا ثقيله كثير، منا محمله كثير، خفيفه اكثر، ممكن خطوط بس خطوط بسمكات معينه تعطيك ابعاد جميله جدا. يعني معناتها انا قاعد احس بشغفك او حبك للقديم اكثر من الشيء لا، اثنين سوا. مهم انه ينعمل بطريقه جميله. يعني الحديد جماله العصري ما في هذا التعقيد بانه التفاصيل الكثيره، الدقه غير عن القديم. ما صارت. صبحت انه الجديد بيحتاجوا اشياء ما بتكون حامله كثير، تكون بسيطه اكثر. لما يكون بسيطه انت محتاج تعمل ابعاد بالحديد وسمكات معينه تعطيها يعني الدرابزين الوراش، اعتذر مها، لكن الدرابزين الوراش الان احنا الدرابزين اللي هيدي نظره جديده بالحديد المشغول، ابروش جديده، انه انت كيف بطلت الاشياء القديمه، يعني اوراق اختلفت. هي بس عباره عن خطوط مجنونه انا بسميها، بتنطلق بس الى فكره، تطلع بابعاد وبسمكات مختلفه، مش سمكه واحده اذا لاحظت. اي صحيح، بتعطيك فكره. في فكره، اكيد افكار هي عباره عن اغصان موجوده بالطبيعه. يعني نحن ما جبتها انا من عندي، بتطلع بالطبيعه هي بتعطيك وبتستوحي منها. هي بتيجي هون اغصان مع ورود ومفعلتي بهالطبيعه انا بسميها، وهيدي اللي طلع اعطت هيدي الفكره. وحتى الالوان الجديده، الالوان أليس، الالوان يعني بطلت اسود ذهبي طلعنا منه، فتنا الالوان الطبيعيه، الوان الطبيعه الموجوده بالطبيعه. طيب أليس، بالنسبة للوردات مثلا، خلينا نشوف الوردات. هذه سيراميك ولا حديد ولا انت تخلطي انواع معينه؟ حديد. يعني حتى الوردات، يعني انت تتعملي ورده مثل هيدي بتاخذي ورقه بتجمعيهم وبتلحميهم، واخر شيء وبتشكليهم ليعطوك مثل الحلوانجي اللي بيعمل الخباز، كيف بده يعمل الروز بنفس الطريقه. طيب انا قاعد اشوف بانه يعني سواء هذه ولا اللي امامنا الثانيه، بانه انت طوعتي الحديد. طوعنا، هيدي هي جماله بشكل جديد، اعطيتي فيه حياه. اعطينا فيه حياه، صح. هيدي هي الفكره، انك تطوعه للحديد. مش هيك بسموه حتى له بالعربي بسموه الحديد المطاوع. انك انت طوعتيه، يعني اخذته من الطبيعه
ولفيته واعطيته ابعاد تجميليه. بس الحديد ما يطاوعني انا يا اليس. كيف يا ما ربنا يطاوع؟ يطاوعك. بيطاوع اكيد، هو اكيد. يعني أليس يمكن لما نسمع أنه في ست تشكل الحديد نحسها يعني ست يمكن ما أعرف، يمكن كذا الفكرة التقليدية. لكن أنت الآن لما تصممي تصميم معين وتروحي مثلا في المصنع أو في المكان اللي أنت بتنفذي فيه ينفذوا لك الحديد، كيف تتأكدي أنه فعلا يكون نفس الديزاين اللي في بالك، نفس الشيء، بما أنه حديد كمان أحسه أصعب التعامل معه؟ بالحديد نحن تقدري تعملي التصميم لازم تكوني أنت واقفة على تنفيذه. يعني أنا عايشة معهم بالمصنع. يعني بعد ما يطلع التصميم من غرفة الرسم بيروح للمصنع. بالمصنع نحن بنوقف، يعني نحن والمنفذين بنوقف مع الموظفين اللي عم بيعملوا عم بيسخنوا، ونحن حتى من بعد ما نرسمه بيجي عليه تعديل لياخذ ابعاد النهائيه. يعني ما بيكون حتى ديزاين اخر شيء الا ما يخلص، انت بدك تضلك مراقبتيه للاخر ليطلع. حتى من بعد ما يطلع من مرحله التصنيع بتروح لمرحله الصبغ. من مرحله الصبغ كمان بدك كمان تصبغيه، مش كمان بطريقه تقليديه، منه لون واحد، بيجي الوان مثل اي فنان متداخله، بده يعتق الالوان ويعطيها الوان مختلفه لتاخذ ابعادها النهائيه. الحضاره الايطاليه ام الفرنسيه ام ابعد من ذلك؟ ما الذي تتاثرين فيه أليس؟ كلهم أكثر شيء الفرنسي والإيطالي هن اللي بيعطوا، هن أساسا هن عمق الحديد الموجود. الألمان عندهم كمان حديد بس بيجي شوي دسم جامد أكثر. بمناطق روسيا وكازاخستان أوزبكستان كمان في، بس كمان بيجي حديد بيعكس طابع أهله. يعني بيختلف الحديد مع الشعوب حسب كيف هي ببلادها. احنا اليوم اثبتنا انه الحديد العربي مختلف. شكرا لوجودك معنا أليس، يعطيك الف عافيه. شكرا جزيلا.